10 ملايين امبارح خسرتهم وما هزوني قد ما هزني خوفك علي هلا. مريضة انت، وحدة مريضة. أنا وحدة مغرومة، مغرومة من أكثر من 20 سنة. إيه أنا اللي خبيت قصة تامر عنك لأنه ما بدي إياك تكرهني، ما بدي أخسرك. ولما مات ما خبرتك، بتعرف ليش؟ لأنه ما بدي إياك تحمل الوجع اللي أنا حملته كل هالعمر، لأني بحبك بحبك. هذا ما اسمه حب، اسمه تملك، أنانية، جنان. ايه هيدا جنون، أنا مجنونة فيك. بتعرف شو يعني مجنونة فيك؟ يعني يا بتكون لإلي يا ما بتكون لحدا. أوصيني، يلا اقتليني، اقتلي آخر شي بقي جواتي إلك، يلا! هذا فنجان سخن قلبي وسكر. أنا بدي فوت أحكي مع أم محمود، بدي أطمن على خلود، اشتقت لها تقبرني. يلا إذا بدك شيء أنا جوا.